كلنا عارفين ان حواء بصفة عامة مثال للرقة والجمال وبعيدة كل البعد عن الدمار، لكن في عالم الجريمة القاعدة دي مش ثابتة، واغلب السيدات خلفوا الحكاية وكأنهم اتخلقوا وحوش بالفطرة، وحب الدم والجريمة بيجري في دمهم ويستغلوا رداء الرقة والنعومة علشان يخلصوا على ضحايا. وفي جريمة النهاردة هنعرف ان المظاهر خداعة، ومش كل الظاهر من شكل السيدات هو مضمونهم. اهلا بيكم وحلقة جديدة من سلسلة ارشيف الحوادث. جريمة النهاردة جايز تكونوا سمعتوا عن جرائم شبهها، لكن تفاصيلها لا يمكن يستوعبها من شدة ذكاء المجرم فيها، لدرجة انهم اطلقوا عليها لقب اذكى سفاحة. وقصة المسلسل هي كلمة السر في تفاصيل الجريمة دي. ستايسي كاستور من مواليد مدينة نيويورك في الولايات المتحدة الامريكية، الكل كان بيشهد بذكائها ورقتها، وكانت عايشة حياة وطفولة طبيعية خالية من اي شيء غريب. وهي عندها 18 سنة اتعرفت على مايكل ووقعت في حبه من اول نظر. قرروا الجواز على طول، وبعد شهور خلفوا اول بنت ليه وسموها اشلي، وبعديها بسنة واحدة بس خلفوا بنت تانية وسموها بيري. حياتهم كانت حياة مثالية، وضعهم المادي كان فوق الممتاز، وده لان مايكل جوزها كان شغال ميكانيكي سيارة، وستايسي كانت موظفة في شركة كبيرة. لكن مع الوقت الحياة الوردية انقلبت بسواد بعد ما ستايسي ابتدت تشك في سلوك مايكل، لان فجأة حياته النفسية اتدمرت بشكل كبير، وبدأ في شرب الكحوليات بشكل مبالغ فيه. وبعد محاولات كتيرة وكلها فاشلة من ستايسي لإصلاحه، قررت ان هي خلاص تمشي في اجراءات الطلاق، وقالت مش هقدر اتحمل مع مايكل الحياة اكتر من كده. لكن قررت انها تأجل الموضوع شوية لحد ما تخلص احتفالات العيد المجيد. لكن في الوقت ده حالة مايكل سائد اكتر فقط، ويسيب الشغل ويقعد 6 أسابيع في البيت، رغم ان في الوقت ده مايكل كان عنده 38 سنة وعمره ما اشتكى من اي مرض، ولا حتى في يوم من الايام راح لطبيب. كان الوضع الصحي بتاعه غريب شويتين، ومفيش حد من الاطباء قدر يفسر حالته. كان طول الوقت يرجع وكان رافض ياكل تماما، وبدأت تجيله حالات ارتعاش، وبعد 3 أسابيع بالظبط فقد القدرة على المشي وعلى النطق. وفي يوم جات ستايسي علشان تطمن عليه، لقته انه مش بيصحى من النوم خالص، ولا حتى بيتجاوب معاها ولو بعينيه. اتصلت على طول بشرطة النجدة وقالت لهم ان جوزي تعبان ومش بيرد عليا، وكل المؤشرات بتقول انه مات، وانها مش عارفة تتصرف ولا تعمل ايه. الشرطة بالفعل وصلت عشان تشوف ايه الموضوع، ولما دخلوا لقوا مايكل جوزها ميت على السرير، وجنبه ازازة عصير وازازة كحول، وفي كوبايتين، واحدة كانت فاضية والتاني كان فيها سائل اخضر غريب. وبعد معاينة الجثمان الدكتور كان تشخيصه ان مايكل مات بالسكتة القلبية. وفي التحقيقات مراته راحت قايلة كل التفاصيل اللي فاتت، ومع شهادة الاطباء اللي كانوا بيجوا له البيت، دول كانوا بيجوا عشان يكشفوا على مايكل، كل كلامها مع كلام الاطباء كان متطابق تماما. لكن اهل مايكل ما كانش مطمنين للكلام ده، وخصوصا ان هم مربيين وعارفين ابنهم ده كان بيخاف على صحته وبيحافظ عليها جدا جدا. هنا اهل مايكل صمموا واشترطوا ان الجثة لازم تتشرح علشان يتأكدوا ويعرفوا ايه سبب الوفاة. لكن الزوجة رفضت الموضوع ده تماما، وبعد شهر من وفاة مايكل استلمت مبلغ 50,000 دولار، وده كان مبلغ التأمين على حياة جوزها. وقالت لأهله انا من حق المبلغ ده عشان اصرف على بناتنا بعد وفاة ابنكم مايكل. وبعد مرور اكتر من سنة اتعرفت ستايسي على رجل اعمال اسمه ديفيد. كانوا هما الاتنين بيشتغلوا في نفس المجال، وكل واحد منهم عنده اولاد من حياته السابقة، وظروف حياتهم متشابهة جدا، وده اللي خلى قصة حب تنشأ بينهم بسرعة. والحقيقة بينهم كانت برضه مثالية. وبعد 2 من جوازهم ستايسي اتصلت على الشرطة تاني، لكن المرة دي كانت من الشغل مش من البيت، وقالت لهم انا قلقانة على جوزي ديفيد لانه ما جاش الشغل النهارده وعلى غير عادته، وانه بقاله فتره طويله حابس نفسه في البيت وباين ان عنده اكتئاب، وهي خايفه تكون عمل في نفسه حاجه. I'm just getting a little concerned because I haven't talked to him since 5 o'clock
in the morning on Sunday when he locked me out of the bedroom. وخصوصا ان كان في بينهم خناقه كبيره لانها رفضت تسافر معاه بعذرها علشان تراعي الاولاد وما تسيبهمش لوحدهم، وقررت ان هي تكلم الشرطه لحد ما تروح وتوصل للبيت ويشوفوا انتوا بسرعه ايه اللي حصل ويتكرر الموضوع من تاني. الشرطه بتوصل وتكسر الباب وتقتحم المكان ويلاقوا ديفيد ميت وعلى سريره وجنبه ازازه عصير توت وازازه كحول وكوبايتين، واحده فاضيه والتانيه فيها سائل اخضر غريب. في الوقت ده اسره ديفيد عرفت بخبر وفاته ووصلوا البيت لحظه وصول الزوجه ستايسي، وكانوا بيأكدوا ان استحاله ابنهم ديفيد يكون انتحر زي ما كل المؤشرات بتوضح وبتقول كده. هنا بقى بدأ فريق البحث الجنائي يدوروا في الشقه عن اي حاجه غريبه، ولما دخلوا المطبخ لقوا في سله الزباله حاجه غريبه قوي، اداه بتستخدم في الطبخ وتحديدا في توزيع البهارات على الاطباق بشكل سريع وبضغطه واحده، وكان عليها بواقي من السائل الاخضر الغريب. ولما اخدوا منه عينه اكتشفوا انه ده سائل لكن بيمنع التجمد، واللي ما يعرفش يعني ايه ده سائل ما بيتفاعلش مع درجات الحراره، بيستخدم في الشاحنات والسيارات، ده عشان يحافظ عليها من خطر ارتفاع الحراره. بس مش هي دي الحاجه الوحيده اللي كانت ملفته للنظر، ده كمان لقوا طالع منها كحول بشكل غريب وعليها بصمات ستايسي الزوجه والحمض النووي بتاع ديفيد، وكمان كوبايه عصير التوت كان عليها بصمات ستايسي. لكن كل الشواهد لحد دلوقتي بتقول ان ديفيد انتحر، ومفيش اي دليل بيقول ان الزوجه هي اللي عملت او انها خلصت على جوزها، لحد ما ابتدى يطلع ورق بحصر ممتلكات ديفيد. لقوا انه ديفيد كتب كل حاجه اللي كانت باسم زوجته ستايسي، وما كتبش لابنه من الزوجه الاولى اي حاجه نهائي. هنا رجال الامن ابتدوا يشكوا، لا كده في حاجة غلط، ازاي ديفيد يعمل كده قبل الانتحار؟ وليه يكتب كل ممتلكاته لمراته ويحرم ابنه الوحيد من كل حاجة؟ هنا كل الشكوك دي خلاهم حطوا ستايسي تحت المراقبة، ومن اول اسبوع في المراقبة بدأوا يلاحظوا عليها تصرفات غريبة خلاهم يتأكدوا ان ستايسي هي المتهمة الوحيدة في موت جوزها، لانها اخذت جثمانه من مقبرته وراحت دفنته مع جوزها الاولاني مايك، وخلال الاسبوع الاول ما زرتوه غير مرة واحدة. وده اللي خلى الشرطة تحس ان هي مش حزينة على فراق زي ما كانت موضحة وبتقول. الشرطة ابتدت تكثف البحث اكتر عن اي ظرف ممكن يدل، وهنا ابتدوا يبحثوا في سجل المكالمات بتاعها في فترة ال3 ايام قبل وفاة جوزها ديفيد. مفيش غير مكالمة واحدة بس كانت بينها وبين جوزها ديفيد، مش زي ما قالت لهم ان هي كانت دايما على تواصل معاه. وابتدت الشرطة تراجع تفاصيل موت زوجها مايكل الاول، لقوا ان مايكل مات وبنفس الطريقة. في الوقت ده ابتدت الشرطة تستخرج جثة مايكل وتبتدي تشريحها فيه، ولقوا ان سبب الوفاة هو بالظبط شرب كميات كبيرة من سائل مانع التجمد. الشرطة في الوقت ده استدعت اشلي بنت الزوجة الكبيرة وقالوا لها احنا شاكين في والدتك، وان امها هي اللي فيه شك كبير ان هي اللي قامت بقتل جوازها الاتنين، وان الشرطة عايزة اشلي تساعدهم لو كان عندها اي معلومات او تمدهم باي اسرار عن امها. لكن المنطق بالعقل اشلي انكرت تماما واكدت ان والدتها ملهاش علاقة ابدا بموت سواء كان والدها او جوزها التاني، وقالت مستحيل ان امي تعمل كده. وما يمرش اكتر من 24 ساعة مع التحقيق مع اشلي الا ويلقوا ستايسي بتتصل بالنجدة وبتقول ان بنتي خلصت على حياتها. My daughter has taken some pills. Sounds like there's something in her throat. Ashley. Oh my god, oh my god, oh my god. How old is your daughter? 20. Is she conscious? Yes, she's making noise. ولما راحوا لها البيت لقوا ازازه كبيره من الكحول وكميات كبيره من الحبوب المخدره والادويه موجوده ومرميه جنب جثه اشلي، وفي رساله بخط اشلي بنفسها وبتعترف فيه ان هي اللي قتلت ابوها وهي اللي قتلت جوز امها، وسردت كيفيه تنفيذ الجريمتين بالتفصيل. وفي اخر الرساله كتبت جمله انا بحب ماما جدا وعملت ده كله علشان مصلحتها. كده خلاص بقى اظن الامور وضحت، ستايسي بريئه وان بنتها اشلي هي اللي عملت الجريمتين. وطبعا اشلي عملت كده عشان تخلي امها تورث
الاتنين. لكن الكلام ده بقى قبل ما تظهر المفاجأة اللي ظهرت لما وصلت سيارة الإسعاف. أشلي طلعت عايشة ما ماتتش، جروا بيها على المستشفى، عملوا معاها الإجراءات الطبية المتبعة، ولما فاقت وجهوا لها الاتهام: انت اعترفت وكتبت ان انت اللي قتلت ابوكي وجوز والدتك. لكن الصدمة ان أشلي مش فاكرة حاجة نهائي، وبتقول لهم: ايه الكلام اللي انتوا بتقولوه ده؟ وقالت لهم: انا كل اللي فاكراه ماما اتصلت عليا وقالت لي تعالي واقعدي معايا شوية عشان يا بنتي خايفة والشرطة بتتهمني بالقتل وان سمعتها على المحك بسبب اللي بيتقال عليها. واشلي جرت بسرعه عشان تواسي امها، وامها قالت لها تعالي نشرب كاسين مع بعض. واشلي كانت بتقول: وانا بشرب كان طعمه غريب قوي، ومن بعد ما شربت مش فاكره اي حاجه، وصحيت لقيت نفسي في المستشفى. تم هنا القبض على ستايسي واتهموها بقتل جوازها الاثنين ديفيد ومايك، بل اضافه الى محاوله قتلها بنتها اشلي. وبعد ساعات طويله من التحقيق والضغط عليها اخيرا اعترفت وقالت انها خدت الفكره دي من مسلسل مشهور في امريكا كانت فيه البطله المطلقه بتقتل الرجاله وبنفس الطريقه علشان تاخد فلوسهم، وان ديفيد ومايكل على فكره مش هم بس الضحايا، ده كمان خلصت على والدها وبنفس الطريقه، وحطت له نفس السائل الغريب ده في المشروب الغازي اللي كان بيشربه. وبعد زيارته في يوم اتوفى، وورثت ستايسي نهاريها كل ممتلكات ابوها، وقالت انها عملت كل ده لانها عندها حب مرضي قوي للفلوس وكره للرجاله هي نفسها مش عارفه يسبب. وفي 2009 تم الحكم عليها بالسجن لمده 51 سنه بدون امكانيه لاي سبب للافراج عنها. وفي 2016 لقوا ستايسي ميته جوه زنزانتها بسكته قلبيه عشان تموت بنفس الطريقه اللي قتلت بيها ازواجها وابوها، وتنتهي حياه اذكى سفاحه للرجال او سفاحه المسلسل. لحد هنا خلصت حلقه النهارده. لو عجبتكم الحلقه اعملوا لايك وسيبوا رايكم في الكومنتات، ولو في العمر بقيه اشوفكم الجمعه الجايه وحلقه جديده من سلسله ارشيف الحوادث. سلام.